بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في فيديو جديد. في الفيديو ده ان شاء الله هتكلم معاكم عن هنبدأ سلسلة هنتكلم فيها كل مرة عن نوع من انواع الكوكتيل. هقول لكم مميزاته، نتكلم عن العيوب، هنصحك تربيه مع ايه وتخليه يتزاوج مع ايه افضل لون ليه، وهنتكلم عن متوسط اسعاره واي معلومة تانية يعني ان شاء الله كده تبقوا عايزينها هتلاقوها ان شاء الله في الفيديو ده عن نوع العصافير. خلونا نبدأ في الفيديو دوت مع الكوكتيل الحبشي. الكوكتيل الحبشي هنتكلم عنه كده. نبدأ أول حاجة عن مميزاته. يعتبر الكوكتيل الحبشي من أفضل أنواع الكوكتيل من ناحية تخصيب البيض، ده بالنسبة للذكر. تعتبر النتاية من أكتر النوتي في الكوكتيل اللي هي بتدي بيض بتبيض كمرات وكأعداد. بس يعني نلاقي الفرق الملحوظ اكتر في حته مش وضع البيض عند النتايه، بنلاقيه في تخصيب الذكر. يعني بتلاقي الذكر الفرق ملحوظ جدا ما بينه مثلا وبين الذكر الالبينو او الذكر اللاتيني. انما في حته وضع البيض في نوتي لاتيني بتلاقي بتحط برضه 6 7 بيضات عادي مفيش مشكله. انما هتلاقي الموضوع ملحوظ قوي قوي في الحته بتاعه تحضير البيض. بتلاقي النتايه الحبشي حنينه جدا عن النتايه اللاتيني. النتايه اللاتيني بتعمل مشاكل وبتسيب البيض احيانا يعني بيبقى ليها مشاكل عن الحبشي. بالنسبة للذكر الحبشي بيساعد نتاية جدا في تحضير البيض، ولو لا قدر الله حصل لها حاجة بيزق الزغاليل كويس جدا وبيسيبهمش يعني ويخرج. بالنسبة للتدريب فناس كتير بتفضل ان هي تدرب الكوكتيل الحبشي، لان هو بيبقى استجابته احسن من احسن انواع الكوكتيل في الاستجابة الحبشي والمصبعات. بالنسبة برضك لمميزات الكوكتيل الحبشي ان هو يعني الذكر ما شاء الله بتبقى الوانه حلوة جدا، شكله يعني من وجهة نظري انا شايف ان الذكر شكله كويس. عكس النتاية بيبقى شكلها مش حلو شوية. عيبه الوحيد او يعني دي مميزاته. خلينا نبدأ نتكلم عن عيوبه بشكل عام. عيبه طبعا الاساسي في مصر ان هو سوقه واقع. يعتبر الكوكتيل الحبشي ملهوش سوق. الذكر الحبشي بتلاقيه شغال شويه وبيتباع وبتاع، لكن النتاية يعني مثلا النتاية ده شكلها اللي قدامكم في الصورة ده تحس ان هي يعني مش شكلها مش حلو او شكلها مش جذاب. فده يعتبر من عيوبه. من عيوبه برضك ان هو سعره في مصر متدني جدا جدا، مفيش طلب عليه. يعني حتى لو سعره متدني، يعني لو هنقول مثلا جوز غليل ب150 جنيه و... ومثلا هو عصفور بينتج حلو فهنبيعه، لكن لا هو بيعه تقيل كمان، فدي برضك من عيوبه. فانت لو بتربي كوكتيل حبشي لازم برضو تبقى انت فاهم ان من عيوبه ان هو بيعه صعب. معليهوش طلب كتير. دي كده كان من حيث المميزات ومن العيوب. طب انت لو هتجوز كوكتيل حبشي بنصحك تجوزه لايه؟ لو انت حابب ان انت تجوز حبشيات لبعض، في بعض الناس شايفه ان شكل الجوز الحبشي كويس بالنسبه له، مرضي جدا، شكله عاجبه. بيحب مثلا لو عنده جنينه في بيته او عنده بلكونه او اي مكان يعني ايا كان، بيقوم جايب مثلا 4 5 تجواز وبيقوم طالقهم فيه تربيه جماعيه، يسيبهم ينتجوا وبعد كده بيزيدوا والزغاليل تطلع معاهم وتبدا تتزوج من بعضيها وكده. يبقى عامل زي يعني زي قفص كده للزينه، يبقى شكله حلو جدا. ده على حسب مزاجك. في بعض الناس التانية بتحب اللي هو لأ، يقولك أنا عايز أخد من الحاجة يعني أنا عايز أربي الحاجة بحيث إن هي تنتج عندي وإن هي تطلع عندي عصفور ليه سعر. طب أنت لو بتربي وعايز عصفور ليه سعر، أنت ممكن تجوز ذكر الحبشي، ممكن تجوزه للنتاية كلير بايد. الكلير بايد ديت اللي هي بتبقى لونها أصفر لاتيني وعينيها لونها أسود. ممكن تجوزه لنتاية حبشي طبعا. ودولت يعني أفضل حاجتين ليه. لو جوزته الإيزابيل بنسبة 90% من الإنتاج هيطلع غامق. لو جوزت المصبعات الموضوع هيرجع للاهالي شويه وهيبقى الموضوع فيه تعقيد كتير ومش هتعرف تخمن ايه اللي هيطلع. فدي كده بالنسبه للتزاوج. بالنسبه لمتوسط اسعاره فالزغاليل تقريبا بتبقى حدود بتبقى من 130 ل 160. ده متوسط يعني ده السعر اللي بتتحرك فيه. يعني ده سعر جوز الزغاليل بيتحرك من 130 ل 160 تقريبا، دوت على حسب دي اسعار سوق الجمعه. بالنسبه للمحلات طبعا بتلاقوها اغلى من كده. بالنسبه للجواز الشغاله بيتراوح سعر الجوز الشغال من 230 ل 260 جنيه. التوافر بتاعه موجود جدا. متوسط انتاجه من الزغاليل مثلا الجوز العش الواحد مثلا بيطلع من 3 ل 5 زغاليل. ده كده تقريبا المعلومات اللي انت تحتاجها لو بتفكر تربي كوكتيل حبشي. بس انا برضك حبيت اوضح لكم، وانا من وجهة نظري انا الشخصية انا مش مربي كوكتيل حبشي. اللاتيني يعني انا بحب اربي اللاتيني اكتر، بس اللاتيني بيحتاج اهتمام اكتر عشان بيطلع حاجات احسن يعني الوان احسن. لو انت بتفكر في كوكتيل حبشي وعندك اي سؤال ممكن تكتبه في التعليقات وان شاء الله هرد عليكم على طول. نتمنى تشتركوا في القناة ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.